يا رب لماذا كثر الذين يحزنونني؟ كثيرون قاموا علي، كثيرون يقولون لنفسي ليس له خلاص بإله. أنت يا رب، أنت ناصري، مجدي ورافع راسي. بصوتي إلى الرب صرخت فاستجاب لي، من جبل قدسه أنا اضطجعت ونمت، ثم استيقظت لأن الرب ناصري فلا أخاف من ربوات الجموع المحيطين بي القائمين علي. قم يا رب خلصني يا إلهي، لأنك ضربت كل من يعاديني باطلا. أسنان الخطاة سحقتها للرب الخلاص، وعلى شعبه بركته. إذا دعوت استجبت لي يا إله بري، في الشدة فرقت عني. تراءف علي يا رب واسمع صلاتي. يا بني البشر، حتى متى تصقل قلوبكم؟ لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذب؟ اعلموا أن الرب قد جعل صفيه عجبا. الرب يستجيب لي إذ ما صرخت إليه. اغضبوا ولا تخطئوا الذي تقولونه في قلوبكم، اندموا عليه في مضاجعكم. اذبحوا ذبيحة البر وتوكلوا على الرب. كثيرون يقولون من يرينا الخير؟ قد أضاء علينا نور وجهك يا رب. أعطيت سرورا لقلبي، أوفر من الذين كسرت حنطتهم وخمرهم وزيتهم. فبالسلام أضطجع أيضا وأنام، لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجاء. أنصت يا رب لكلماتي واسمع صراخي. اصغي إلى صوت طلبتي يا ملكي وإلهي، لأني إليك أصلي. يا رب بالغداة تسمع صوتي، بالغداة
أقف أمامك وتراني، لأنك إله لا تشاء الإثم، ولا يساكنك من يصنع الشر، ولا يثبت مخالف ناموس أمام عينيك. يا رب أبغضت جميع فاعلي الإثم، وتهلك كل الناطقين بالكذب، رجل الدماء والغش يرزي له الرام. أما أنا فبكثرة رحمتك أدخل بيتك وأسجد قدام هيكل قدسك بمخافتك. اهدني يا رب بعدلك من أجل أعدائي، سهل أمامي طرقك، لأن ليس في أفواههم صدق، باطل هو قلبهم، حنجرتهم قبر مفتوح، وبألسنتهم قد غشوا. فدنهم يا الله وليسقطوا من جميع مؤامراتهم، وككثرت نفاقهم أستأصلهم، لأنهم قد أغضبوك يا رب، وليفرحوا جميعا يا رب فإني ضعيف. اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربت، ونفسي قد قلقت جدا، وأنت يا رب فإلى متى عد ونجي نفسي وأحيني من أجل رحمتك؟ لأنه ليس في الموت من يذكرك، ولا في الجحيم من يعترف لك. تعبت في تنهدي وعوم كل ليلة سريري، وبدموعي أبل فراشي، تعكرت من الغضب عيناي، شاخت من سائر أعدائي. ابعدوا عني يا جميع فاعلي الإثم، لأن الرب قد سمع صوت بكائي. الرب سمع تضرعي، الرب لصلاتي قبل، فليخزى وليضطرب جدا جميع أعدائي، وليرتدوا إلى ورائهم بالخزي سريعا جدا. خلصني يا رب فإن البار قد فنى،
وقد قلت الأمانة من بني البشر. تكلم كل واحد مع قريبه بالأباطيل، شفاه غاش في قلوبهم وبقلوبهم تخاطبوا. يستأصل الرب جميع الشفاه الغاشة، واللسان الناطق بالعزائم الذين قالوا نعظم ألسنتنا. شفاهنا معنا، فمن هو رب علينا من أجل شقاء المساكين وتنهد البائسين؟ الآن أقوم يقول الرب، أصنع الخلاص علانية. كلام الرب كلام نقي، فضة محماة مجربة في الأرض، قد صفيت سبعة أضعاف. وأنت يا رب تنجينا وتحفظنا من هذا الجيل وإلى الدهر. المنافقون حولنا يمشون مثل ارتفاعك، أكثرت أعمار بني البشر. هللويا. إلى متى يا رب تنساني؟ إلى الانقضاء. حتى متى تصرف وجهك عني؟ إلى متى أردد هذه المنشورات في نفسي وهذه الأوجاع في قلب النهار كله؟ إلى متى يرتفع عدوي علي؟ انظر واستجب لي يا ربي وإلهي، أنير عيني لئلا أنام نوم الموت، لئلا يقول عدوي إني قد قويت عليه. الذين يحزنونني يتهللون إنا أنا زللت، أما أنا فعلى رحمتك توكلت. يبتهج قلبي بخلاصك، أسبح الرب المحسن إلي وأرتل لإسم الرب العالي. كللتنا هللويا.
رضاك ولا تؤدبني بسخطك. ارحمني يا رب فإني ضعيف، اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربت ونفسي قد انزعجت جدا. وأنت يا رب فإلى متى عد ونجي نفسي وأحيني من أجل رحمتك، لأنه ليس في الموت من يذكرك ولا في الجحيم من يعترف لك. تعبت في تنهدي أعوم كل ليلة سريري، وبدموعي أبل فراشي. تعكرت من الغضب عيناي، شاخت من سائر أعدائي. ابعدوا عني يا جميع فاعلي الإسم، لأن الرب قد سمع صوت بكائي. الرب سمع تضرعي، الرب لصلاتي قبل. فليخزى وليضطرب جدا جميع أعدائي، وليرتدوا إلى ورائهم بالخزي سريعا جدا. هللويا. أيها الرب ربنا، ما أعجب اسمك في الأرض كلها، لأنه قد ارتفع عظام جلالك فوق السماوات. من أفواه الأطفال والرضعان هيأت سبحا من أجل أعدائك، لتسكت عدوا ومنتقما. لأني أرى السماوات أعمال أصابعك، القمر والنجوم أنت أسستها. من هو الإنسان حتى تذكره، أو ابن الإنسان حتى تفتقده؟ أنقذته قليلا عن الملائكة، بالمجد والكرامة توجته، وعلى أعمال يديك أقمته. كل شيء أخضعت تحت قدميه، الغنم والبقر جميعا، وأيضا بهائم الحقل وطيور السماء وأسماك البحر السالكة في البحار. أيها الرب ربنا، ما أعجب اسمك في الأرض كلها. هللويا. خلصني يا رب فإن البار قد فنى،
وقد قلت الأمانة من بني البشر. تكلم كل واحد مع قريبي بالأباطيل، شفاه غاش في قلوبهم وبقلوبهم تخاطبوا. يستاصل الرب جميع الشفاه الغاشة، واللسان الناطق بالعزائم. الذين قالوا نعظم ألسنتنا شفاهنا معنا، فمن هو رب علينا؟ من أجل شقاء المساكين وتنهد البائسين الآن أقوم، يقول الرب، أصنع الخلاص علانية. كلام الرب كلام نقي، فضة محماة مجربة في الأرض، قد صفيت سبعة أضعاف. وأنت يا رب تنجينا وتحفظنا من هذا الجيل وإلى الظهر. المنافقون حولنا يمشون، مثل ارتفاعك أكثرت أعمار بني البشر. حتى متى تصرف وجهك عني؟ إلى متى أردد هذه المنشورات في نفسي وهذه الأوجاع في قلب النهار كله؟ إلى متى يرتفع عدوي علي؟ انظر واستجب لي يا ربي وإلهي، أنير عيني لئلا أنام نوم الموت، لئلا يقول عدوي إني قد قويت عليه. الذين يحزنونني يتهللون، إن أنا زللت، أما أنا فعلى رحمتك توكلت. يبتهج قلبي بخلاصك، أسبح الرب المحسن إلي، وأرتل لإسم الرب العالي. هللويا. يا رب من يسكن في مسكنك، ومن يحل في جبل قدس؟ السالك بالعيب في الطريق، الفاعل البر والمتكلم بالحق في قلبه، الذي لا يغش بلسانه ولا يصنع بقريبه سوءا، ولا يقبل عارا على جيرانه. فاعل الشر مرزول أمامه، ويمجد الذين يتقون الرب.
الذي يحلف لقريبه ولا يغدر به ولا يعطي فضته بالربا ولا يقبل الرشوة على الأبرياء. الذي يصنع هذا لا يتزعزع إلى الآباء. احفظني يا رب فإني عليك توكلت. قلت للرب أنت ربي ولا تحتاج إلى صلاحي. أظهر عجائب لقدسيه الذين في أرضه وصنع فيهم كل مشيئاته. قصرت أمراضهم الذين أسرعوا وراء إله آخر. لا أجمع مجامعهم من الدماء ولا أذكر أسماءهم بشفتي. الرب ونصيب ميراثي وكاسي، أنت الذي ترد إلي ميراثي. حبال المساحة وقعت لي في أرض خصبة، وإن ميراثي لثابت لي. أبارك الرب الذي أفهمني، وأيضا إلى الليل تنذرني. كل يتايا تقدمت فرأيت الرب أمامي في كل حين، لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع. من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني، وأيضا جسدي يسكن على الرجاء. لأنك لا تترك نفسي في الجحيم ولا تدع قدوسك يرى فسادا. قد عرفتني سبل الحياة، تملأني فرحا مع وجهك. البهجة في يمينك إلى الانقضاء. السماوات تحدث بمجد الله، والفلك يخبر بعمال يديه. يوم إلى يوم يبدي قولا، وليل إلى ليل يظهر علما. لا قول ولا كلام لا تسمعوا أصواتهم. في كل الأرض خرج منطقهم، وإلى أقصى مسكونة بلغت أقوالهم. جعل في الشمس مظلته، وهي مثل العريس الخارج من خدره. يتهلل مثل الجبار الذي يسرع في طريقه. من أقصى السماء خروجها ومنتهاها إلى أقصى السماء، ولا شيء
يختفي من حرارتها. ناموس الرب بلا عيب يرد النفوس، شهادة الرب صادقة تعلم الأطفال. فرائد الرب مستقيمة تفرح القلب، وصية الرب مضيئة تنير العينين عن بعد. خشية الرب زكية دائمة إلى أبد الأبد. أحكام الرب أحكام حق وعادلة معا، شهوات قلبه مختارة أفضل من الذهب والحجار الكثير الثمن، وأحلى من العسل والشهد. عبداك يحفظها وفي حفظها ثواب عظيم. الهفوات من يشعر بها من الخطايا المستترة، يا رب طهرني، ومن الغرباء احفظ عبدك حتى لا يتسلطون علي. حينئذ أكون بلا عيب وأتنقى من خطية عظيمة، وتكون جميع أقوال فمي وفكر قلبي مرضية أمامك في كل حين. يا رب أنت معيني ومخلصي. هللويا. إليك يا رب رفعت نفسي، يا إلهي عليك توكلت، فلا تخزني إلى الأبد ولا تشمت بي أعدائي. ابعدوا عني جميعا الذين يصنعون الاسم باطلا. اظهر لي يا رب طرقك وعلمني سبلك، اهدني إلى عدلك وعلمني، لأنك أنت هو الله مخلصي. وإياك انتظرت النار كله، اذكر يا رب رأفتك ومراحمك لأنها ثابتة منذ الأزل. خطايا شبابي وجهلاتي لا تذكر، كرحمتك اذكرني. أنت من أجل صلاحك يا رب. الرب صالح ومستقيم، لذلك يرشد الذين يخطئون في الطريق، يهدي الودعاء في الحكم، يعلم الودعاء طرقه. جميع طرق الرب رحمة وحق لحافظي عهده، وشهاداته من أجل اسمك يا رب. اغفر لي خطيتي لأنها كثيرة. من هو الإنسان الخائف الرب؟ يا
يرشده في الطريق التي ارتضاها، نفسه في الخيرات تثبت ونسله يارث الآن. الرب عز لخائفيه، واسم الرب لأتقيائه، ولهم يعلن عهده. عيناي تنظران إلى الرب في كل حين، لأنه يجتذب من الفخار إلي. انظر إلي وارحمني، لأني ابن وحيد وفقير أنا. أحزان قلبي قد كسرت، أخرجني من شدائدي. انظر إلى ذلي وتعبي، واغفر لي جميع خطاياي. انظر إلى أعدائي، فإنهم قد كسروا وأبغضوني ظلما. احفظ نفسي ونجني، لا أخزى، لأني عليك توكلت. الذين لا شر فيهم والمستقيمون لصقوا بي، لأني انتظرتك يا رب. يا الله انقذ إسرائيل من جميع شدائده. هللويا. الرب نوري وخلاصي ممن أخاف، الرب حصن حياتي ممن أجزع. عندما يقترب الأشرار مني ليأكلوا لحمي، مضايقي وأعدائي عصروا وسقطوا. إن يحاربني جيش فلن يخاف قلبي، وإن قام علي كتال ففي هذا أنا أطمئن. واحدة سألت من الرب وإياها ألتمس، أن أسكن في بيت الرب كل أيام حياتي، لكي أنظر نعيم الرب وأتفرس في هيكله المقدس. لأنه أخفاني في خيمتي، في يوم شدتي سترني بستر مظلته، وعلى صخرة رفعني. والآن هو ذا قد رفع رأسي على أعدائي، طفت وذبحت في مظلته ذبيحة التهليل. أسبح وأرتل للرب، استمع يا رب صوتي الذي به دعوتك. ارحمني واستجب لي، فإنه لك قال قلبي. طلبت وجهك ووجهك يا رب ألتمس، لا تحجب وجهك عني
ولا تنبذوا بغضبك عبدك. قل لي معينا لا تخزني ولا ترفضني يا الله مخلصي، فإن أبي وأمي قد تركاني، وأما الرب فقبلني. علمني يا رب طريقا واهدني في سبيل مستقيم من أجل أعدائي، لا تسلمني إلى أيدي مضايقيا، لأنه قد قام علي شهود زور وكذبوا علي ظلما، وأنا أؤمن إني أعاين خيرات الرب في أرض الأحياء. انتظر الرب، تقوى وليتشدد قلبك وانتظر الرب. عطشت إليك نفسي، يشتاق إليك جسدي في أرض مقفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء. هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك، لأن رحمتك أفضل من الحياة. شفتاي تسبحانك، لذلك أباركك في حياتي، وباسمك أرفع يدي. فتشبع نفسي كما من شحم ودسم بشفاه الابتهاج. نبارك اسمك يا رب، كنت أذكرك على فراشي، وفي أوقات الأسحار كنت أرتل لك، لأنك صرت لي عونا وبذلي جناحيك أبتهج. التحقت نفسي وراءك ويمينك عضدتني. أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافل الأرض، ويدفعون إلى يد السيف، ويكونون أنصبة للسعالم. أما الملك فيفرح بالله، ويفتخر كل من يحلف به، لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. وليظهر وجهه علينا ويرحمنا، لتعرفوا في الأرض طريقك وفي جميع الأمم خلاصا.
فلتعترفوا لك الشعوب يا الله، فلتعترفوا لك الشعوب كلها، لتفرح الأمم وتبتهج، لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمم في الأرض. فلتعترفوا لك الشعوب يا الله، فلتعترفوا لك الشعوب جميعا. الأرض أعطت ثمرتها، فليباركنا الله إلهنا، ليباركنا الله، فلتخشاه جميعا أقطار الأرض. اللهم التفت إلى معونتي يا رب، أسرع وأعني، ليغزى وليخجل طالب نفسي، وليرتد إلى خلف ويخجل الذين يبتغون لي الشر، وليرجع بالخزي سريعا القائلون لي نعما نعما، وليبتهجوا ويفرحوا بك جميع الذين يلتمسونك، وليكون في كل حين محب خلاصا، فليتعظم الرب. وأما أنا فمسكين وفقير، اللهم أعني، أنت معيني ومخلصي يا رب، فلا تبطئ. سبحوا الرب أيها الفتيان، سبحوا اسم الرب، ليكون اسم الرب مباركا من الآن وإلى الأبد، من مشارق الشمس إلى مغاربها، باركوا اسم الرب. الرب عال على كل الأمم، فوق السماوات مجده، من مثل الرب إلهنا، الساكن في الأعالي، الناظر إلى المتواضعين في السماء وعلى الأرض، المقيم المسكين من الترام، الرافع البائس من المزبلة، لكي يجلسه مع رؤساء شعبه، الذي يجعل العاقرة ساكنة في بيت أم أولاد فارحة. هللويا. يا رب اسمع صلاتي، أنصت إلى طلبتي بحقك، استجب لي بعدلك، ولا تدخل في المحاكمة مع عبدك،
فإنه لن يتزكى قدامك كل حي، لأن العدو قد اضطهد نفسي وأزل في الأرض حياتي، أجلسني في الظلمات مثل الموت منذ الدهر، اتجر في روحي، اضطربت في قلبي. تذكرت الأيام الأولى ولهجت في كل أعمالك وفي صنائع يديك، كنت أتأمل، بسطت إليك يدي، صارت نفسي لك مثل أرض بلا ماء. استجب لي يا رب عاجلا، فقد فانيات روحي. لا تحجب وجهك عني فأشابه الهابطين في الجبة، فلا أسمع في الغدوات رحمتك، فإنه عليك توكلت. عرفني يا رب الطريق التي أسلك فيها، لأني إليك رفعت نفسي. انقذني من أعدائي يا رب، فإني لجأت إليك. علمني أن أصنع مشيئتك، لأنك أنت هو إلهي. روحك القدوس فليهدني إلى الاستقامة من أجل اسمك يا رب تحييني. بحقك تخرج من الشدة نفسي، وبرحمتك تستأصل أعدائي وتهلك جميع مضايقي نفسي، لأني أنا هو عبدك أنا هللويا. علي تهامس علي جميع أعدائي وتشاوروا علي بالسوء، وكلاما مخالفا للناموس رتبوا علي. قالوا: ألا يعود الراكض أن يقوم، حتى إنسان سلامتي الذي وثقت به، الذي أكل خبزي رفع علي عقبه. وأنت يا رب ارحمني وأقمني فأجازيهم. بهذا علمت إنك هويتني، لأن عدوي لن يسر بي. أما أنا فمن أجل دعتي قبلتني، وأنت يا رب ارحمني وأقمني فأجازيهم. بهذا علمت إنك هويتني، لأن عدوي لن يسر بي. أما أنا فمن أجل دعتي قبلتني وثبتني أمامك إلى الأبد.
رب وانتقم لمظلمتي من أمة غير بارة ومن إنسان ظالم وغاش نجني لأنك أنت هو إلهي وقوتي لماذا أبصيتني ولماذا أسلك كئيبا من مضايقات عدوي أرسل نورك وحقك فإنهما يهديانني ويصعدانني إلى جبلك المقدس وإلى مسكنك فأدخل إلى مسبح الله تجاه وجه الله الذي يفرح شبابي أعترف لك بالكسار يا الله إلهي لماذا أنت حزينة يا نفسي ولماذا تزعجيني توكلي على الله فإني أعترف له خلاص وجهي هو إلهي هللويا فاض قلبي بكلام صالح إني أخبر الملك بأفعالي لساني قلم كاتب ماهر إنك أبرع جمالا من بني البشر وقد انسكبت النعمة على شفتيك فلذلك باركك الله إلى الدهر تقلات سيفك على فخذك أيها القوي جلالك وجمالك استله وإنجاح وأمله من أجل الحق والدعة والعدل وتهديك بالعجب يمينك نبلاك مسنونة في قلب أعداء الملك أيها الجبار الشعوب تحتك يسقطون كرسيك يا الله إلى دهر الدهور قضيب الاستقامة هو قضيب ملكك لأنك أحببت البر وأبغضت الإثم من أجل هذا مسحك الله إليك بزيت البهجة أفضل من رفقائك المر والميعة والسليخة طيب ثيابك من قصور العاج التي أبهجت بنات الملوك في تكريمك قامت الملكة عن يمينك مشتملة بثوب موشى بالذهب مزينة بأنواع كثيرة اسمعي يا ابنتي وانظري وأميلي سمعك وانسي شعبك وبيت أبيك فإن الملك قد اشتهى حسنك لأنه هو ربك وله تسجدين وله تسجد بنات صورة بالهدايا
ويترجى وجه أغنياء شعب الأرض. كل مجد ابنة الملك من داخل مشتملتان بأطراف موشات بالذهب مزينة بأشكال كثيرة تدخل إلى الملك عزارى في إسرها جميع قارباتها إليه يقدمنا يبلغنا بفرح وابتهاج يدخلنا إلى هيكل الملك ويكون لك أبناء عوضا عن أبائك تقيمهم رؤساء على سائر الأرض ويذكرون اسمك جيلا بعد جيل من أجل ذلك تعترف لك الشعوب يا الله إلى الدهر وإلى دهر ظهور كلها وقوتنا ومعيننا في شدائدنا التي أصابتنا جدا لذلك لا نخشى إذا تزعزعت الأرض وانقلبت الجبال إلى قلب البحار تعج المياه وتجيش وتتزعزع الجبال بعزته مجاري الأنهار تفرح مدينة الله لقد قدس العلي مسكنه والله في وسطها فلن تتزعزع يعين الله وجهها اضطربت الأمم وماجت الممالك أبدى صوته فتزلزلت الأرض الرب إله القوات معنا ناصرنا هو إله يعقوب هلموا فانظروا أعمال الرب التي جعلها آيات على الأرض الذي ينزع الحروب من أقاصي الأرض يسحق قيصهم ويكسر سلاحهم ويحرق أطراسهم بالنار سابروا واعلموا إني أنا هو الله ارتفع بين الأمم وتعالى في الأرض الرب إله القوات معنا ناصرنا إله يعقوب صفقوا بأيديكم هللوا الله بصوت الابتهاج لأن الرب عال ومرهوب ملك كبير على كافة الأرض أخضع الشعوب لنا والأمم تحت أقدامنا اختارنا ميراثا له جمال يعقوب الذي أحبه
سعد الله بتهليل والرب بصوت البوك. رتلوا لإلهنا رتلوا رتلوا لملكنا رتلوا، لأن الرب هو ملك الأرض كلها. رتلوا بفهم لأن الرب قد ملك على جميع الأمم. الله جلس على كرسي المقدس، رؤساء الشعوب اجتمعوا مع إله إبراهيم، لأن أعزاء الله قد ارتفعوا في الأرض جدا. اللهم باسمك خلصني، وبقوتك احكم لي. استمع يا الله صلاتي، وانصت الى كلام فمي. فان الغرباء قد قاموا علي، والاقوياء طلبوا نفسي. لم يجعل الله أمامهم، هو ذا الله عوني والرب ناصر نفسي. يرد الشرور على أعدائي، بحقك أستصلهم. فأسبحوا لك طائعا وأعترف لإسمك يا رب، فإنه صالح، لأنك من جميع الشدائد نجيتني، وبأعدائي نظرت عينا. ارحمني يا الله ارحمني، فإنه عليك توكلت نفسي، وبظل جناحيك أعتصم إلى أن يعبر الاسم. أصرخ إلى الله العلي الإله المحسن إلي، أرسل من السماء فخلصني، وجعل العار على الذين يضطهدونني. أرسل الله رحمته وحقه، وخلص نفسي من بين الأشبال إذ نمت مضطربا. أسنان أبناء البشر سلاح وسهام، ولسانهم سيف مرهف. اللهم ارتفعوا على السماوات، وليرتفع مجدك على سائر الأرض. نصبوا لرجلي فخاخا، وأحنوا نفسي. حفروا قدام وجهي حفرة فساقطوا فيها. مستعد قلبي يا الله، مستعد قلبي. أسبح وأرتل في تمجيدي،
استيقظ يا مجدي، استيقظ أيها المزمار والكسار. أنا أستيقظ مبكرا، أعترف لك في الشعوب يا رب، وأرتل لك في الأمم، لأن رحمتك قد عظمت إلى السماوات وإلى السحاب عدلك. اللهم ارتفع على السماوات وليرتفع مجدك على سائر الأرض. هللويا. استمع يا الله صلاتي، وإصغي إلى طلبتي، من أقاصي الأرض صرخت إليك عندما ضجر قلبي على الصخرة، رفعتني وأرشدتني، صرت رجائي وبرجا حصينا في وجه العدو، فأسكن في مسكنك إلى الظهر، وأستظل بستري جناحيك، لأنك أنت يا الله استمعت صلاتي، أعطيت ميراثا لخائفي اسمك، تزيد الملك أياما على أيامه وسنينا على سنيه، إلى جيل فجيل ويدوم إلى الأبد قدام الله. رحمتك وحقك يحفظانه، هكذا أرتل لإسمك إلى دهر الدهور، لآفي نزوري يوما فيوما. هللويا. يا الله إلهي، إليك أبكر عطشات إليك نفسي، يشتاق إليك جسدي في أرض مقفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء. هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك، لأن رحمتك أفضل من الحياة، شفتاي تسبحانك، لذلك أباركك في حياتي، وباسمك أرفع يدي، فتشبع نفسي كما من شحم ودسم، بشفاه الابتهاج نبارك اسمك يا رب. كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار، كنت أرتل لك لأنك صرت لي عونا، وبظل جناحيك أبتهج. التحقت نفسي وراءك ويمينك عضدتني،
أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون في أسافل الأرض ويدفعون إلى يد السيف ويكونون أنصبة للسعالم. أما الملك فيفرح بالله ويفتخر كل من يحلف به لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. ليتراءف الله علينا ويباركنا وليظهر وجهه علينا ويرحمنا لتعرفوا في الأرض طريقا وفي جميع الأمم خلاصا. فلتعترفوا لك الشعوب يا الله فلتعترفوا لك الشعوب كلها. الأمم تفرح وتبتهج لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمم في الأرض. فلتعترفوا لك الشعوب يا الله فلتعترفوا لك الشعوب جميعا. الأرض أعطت ثمرتها فليباركنا الله إلهنا ليباركنا الله فلتخشاه جميعا أقطار الأرض. اللهم التفت إلى معونتي يا رب.